عطاسي سينا يفشل زنادي سيكنيتي ذا عطاسي سينا يقبل ثنطشتي ازدفك الدولة هكارة أم ثغذ الفحل ذا مازيغ السمزكة ويدك يسبب بين الدل السقسال إيه غاد نوغال إتيك تنظر بو عزيز نيت شبي بيقلان دي ثمورت القبايل دينا إدي تسارا إسقسينا إس نفكا إث ذويلت أولني مزيغا ذي راديو فريكونس باري بلوريال إيه ذاكي فغا أد نمسلاي فين دي ضران دي تيزي وزون دي تسداويت المولود معمر والسن 23 جونفيي كيني إعدان أكن تزريض donc les 23 et 24 janvier dernier, l'université Mouloud Maamri à Tizi Ouzou a organisé un colloque en hommage à Lounes Mato. Et à cette occasion, les organisateurs du colloque ont accueilli le préfet de police de Tizi Ouzou, ce que les Algériens appellent le Wali de Tizi Ouzou. Ce préfet de police a fait un discours à l'ouverture du colloque et il a même remis le prix de la mémoire à titre posthume à Lounes Mato. Qu'en penses-tu de cette mascarade? أما كنسدنا دوك واليش أوان كتزاري لي طال الجيريا ثواني كمهرسان de cette mascarade. أما كنسدنا دوك واليش أوان كتزاري لي طال الجيريا ثواني كمهرسان يكاث شوينا كويلا نكري فاسنيس إوكنا ذا غيركض إوكنا ذيك القدر ذا السرف لنا غير ثقرايا كي كان يغال ولا تيجا وانتي تيدلسان لي زاكتيفيتي كولتورال يجري مانيس ديك سنت يتسالثنت ذايلاس شران تيدوكلا أراد يكرن أتسفوق شران نوزم زين دات يجرزنا مزروين نغيث السنة إلاق أدلي الدولة عنايا نذافو غتزري الدولة عنايا فخامته سولو باتروناج دي بريزيدون غاثين النظام أيا كي ودي لا رقفل داود بوتفليقة أيا كي زكان دبلي إذوفا قاعد ندير الجزائر ذي مصفاطليين شو مدي بوتفليقة كي الباطلينس يكن نيهو الباطلي قاعدان نوالا ذاك للسثاويث هكاند يون أموغران كولو كافلو الناس ماتو إلا قد نسمكتي ذاك أقبل ياكي إلا دوال ذاك انت سداويث نتيزي وزو التفك الدكتورة أونوريس كوزا إلو الناس ماتو يغال فدرنا الراي هذاك قارن لو الناس يموت ولا مكارس في الدكتورة أونوريس كوزا يعني نزرا باللي ذوك باطاس نتمورا في السداويين فكانت الدكتورة ياكي يرقاس تلاوين يكلال القدر غاسو لما بضنا ندار ناوض محسوف موت هيا قلت كركاس السين ذا فلا يفقد ووال أهلي وموقر أجرى لنا كولوك انترناسيونال عطاس إذا سيهرن يربي يغال وموقر أجرى غلان يغال ذا موقر غلناو ان كولوك ناسيونال ماكشي ذا غفل عود كان ذيلي سوبريد أسنان هذه محسوب دون ان كادر سيونتيفيك أساقي غاستقسي لان ذا شرا دياون الوالي غير تمليليث ثوسنانت تدي بار مدح ذا القصات ذا شوث الوالي نسان إذا كنساس أمن زوسي بروميير ريبريزونطون نو ذافو الجزائر غمهرسان ذي تيزي وزو مراد ياس الوالي أمزو لكني ذ بوتفليقا ديوسان أيا كي زكان دبلي ثمليلي ثوسنانت كولوكاكي سيونتيفيك فكان سوذ مسارتان فكان اون ديمونسيون بوليتيك ان هذا فو الجزائري يبغى هذا غيكسلو الناس يبغى ذي يسمسلو الناس اثير ذايلاس ذواكي اذا نمك وكي لو سونسينس لو الناس معتوب ذي ثوثرثيس ينو غاف تريلي ينو غاف يسر في البومدان ينو لا دغا غاف تنكيثنا تنكيثنا اذا غينكر وذافو الجزائري ام صفاطلي في قلا غفو قرويس الساقي بوتفليقه
الناس معتو بستيماثيس ذي تودرتيس نغلا مراد يكرسا وريقبل راه هذا فوغا مهرسان ان بوفوار كولونيال ماكي هذا سيف كراز اشكو تودرتيس مرا ينوغي تسمجال الباطل نوذا بوياكي الساكي اديس الوالي اديفك اراز الو الناس ذا الرجماتيك تشوارك من الناس دكواش اللي يدي يفروري ذاين ورنتسون قبال راه ثاشو كان نوالا ذاكن ثين الماذن دين الماذن الى نديس داويت نتيزي وزو زرنا مشي تدو التمثال ورجرينا راه يربي وموكراكي الكولوكاكي عدا اما كنو راه عدا راه عدا ذي الزقيوين تيلماوين ندا يكاثواضو ياكي زكان دبلي غاس ما ذا يقلا هذا فو غاتزايري غمهرسان يبغى هذا غيكسلو الناس اغرفا قبايلي إمازن سومثا ورجينا قبلن ورجين هذا فروني تبل ذكوامان زات وكاذي بغان اسمت سنرو الناس يميغلو الناس ذا زهمول لنا الغورس إذن المذا منو مازاليت أراس بوسان وذي قيمي الفذا التفاث هذا غادي سكناين إبردان يسيديرنا مذان ثنمير Abou Aziz. Et que dire de manière générale concernant les tentatives d'instrumentalisation de la mémoire de Lounès Mahtoub justement, auquel se livre l'État algérien et notamment son idée, son projet de mettre en place, de construire un musée dédié à Mahtoub Lounès, à Théorit Moussa même, près de la demeure de Lounès Mahtoub. ذي تزوارا إلا قنزر ذاك أنت مسلت كي وتشود راه غير يمدن أنت مسلت تسرثانت سيت اون كيسيون بوليتيك في ريثين ستري تسرثانت لا ريبونس سيت اون ريبونس بوليتيك هذا بو غتزايري أمهرسان يكساغ في اللي يكساغ تمسلايث يكساغ يثلس يبض هذا رمي ذا كيس ولا ذا مزروي تشفامك ذي 2007 ولا شك وسان هذا رمي قروح سمن سوني يناير يوكن ذكس أرا يفذو تفسكني للجزائر تمانا ذي الصحراء الفي كابيتال دو لا كولتور عرب تكسيون السر تكسيون القدر غافي مازيغان سوماثا سين ذا فلا يوزد غير 20 ديفرير 20 يفرير إلا ندسهم ولنو منو غنا تنكيثنا يراث ذا شغالنا الانترنت جورني ناسيونال دو الانترنت انا مدي بضع 20 يفرير ذا غكس الانترنت حمي قزرب اللي نكون اللحو وريقي ما راه كان ذينا اثا يبضد ولا غير 18 يفرير ولا شك وسان انذا ارا يسدس الفوطين سلام 18 يفرير سيجينا غنقر محماسي نساء السن في تبدا في 6 فركان يبغى يمدى لنا تسوتا في 6 فركان واجي إذا سوينس يبغى غادي يصفضا مسروينا ورتقي مرة كان دوك مسرويني يغال يبوض سي زامولن قتل السنة سي زامولن منو غنا يبدا تسد سليمان عازم يزمك ثوا شولتينس يوكل تقفل ذاكن انا فضا الجزائر الجوفرمون الجزائريان اد يوي غسان نتا سليمان اثني ينطل ذاك ثمورت وذا سيبنو اساليا موزي وخام نينس قديم يقرافن ثوا شولت نتا سليمان ورثشنرا ثوكي ثغونزا سكرب وين راه ديكن سوق ذافو الجزائري يكنفان دا سليمان تعدات مسالت دا سليمان ثوالد تمسالت الناس معتو شحال ياكي هذا هو الجزائري يكاث امش هذا غيكس هذا يحوس لو الناس معتوب الشيمي ثم زواروث لو الناس معتوب تساكواذن توكا ذاك يحكم من ديال الجزائر غاسا كيموت ذي تيذت لو الناس ولي يموت راه ولي يتمتثارا يقيمد ذا مسمار ذي تقوشيت نو ذا بو الجزائري ذا مسمار يقاسم ذي الجزائر تعرف تسني سلمت لو الناس معتوب ارا السبوسان يسكرد ومازال يسكر تيسوثوين أرا يبدلن تسواث نتا دي ربين تسوث غير الجيل أرا يرزنا زاكلو الجيل أرا يسبد نتيل اللي وكالي جد نفروري ذواياكي يتسواثن وكذاكي يحكمن نوان بلي ما إلا
كسنا غازامولاكي ما إلا فدنا سوذم ومنو غينس اسم نلوناس معتو بيد إدي السكواين أذ يغال ذي اسم كسياناين أيا كيمور يزمير راه يضرو أشكل الناس معتو غاسو لما تفكس الدواكال الصوتيس أذ يبازق الفدا ثيكتي وينيس يسفرينس أمنو غينس ورجينا ثمثن ذنوثني هذا غدي السكناين يفردان نتللي ما يذيق لا الموقل الشيمي يجبغان دغا هذا غيكسز مولاكيني ما كثير غلان ذفيرس سين يسوي غام زوارو ذاكنا من نوغيس أثي شمث إذا أثي السمسو إوكن غار الزداث ثو غاشيس أمزروينس ودسكوين راه إقفايلين دي مازغن سوماثا هيا كي ذا وصغير أدي يضرو يهو ياسن كان لزع فيضون أما كان إثني السرياجي إثني السرهب دي ثوثارثيس غاسا كتفكس الدواكال مازال أثني السرياجي مازال أثني السدرم سواليس القاين سشنينس سسفرينس ذو منوغيس يسوي ويسين بوتفليقة ستيماثيس بوتفليقة يلا ولا شيث الوناس ولا شيث يلا بوتفليقة يبغى غادي يدير سيسم من الوناس بوتفليقة ينوى بلي ما إلا يبنى غساليا ميوزي الوناس أدي يقيم ذو مزروي أدي يدير الفدا ذواكي إذي سوينس وذاغن ينوى بلي ما إلا يجي يبنى غساليا الوناس أدي يصفضاك في واغيين يخدم ذي قبايلين دي مازيغن سوماثا ينوى بلاد يصفض أين كذا غينغا أين كذا غيحبس أين كذا غيرقم إذا غيركب أمزونا كني شرط أذاس نسمح بلا ما يسوثر السماح ويانو داس نسمح راه غاس يسوثر يدي ذايا كي نقارد نكوني اسم من الوناس الزدي ذي اسم كيسا ذي اسم نتيرو بزا الوناس ذميس بغرف ذميس نتللي اسم من الوناس ونسمير أنا غاث نشود غير يسم وشميثو خاص يكشبال بوتفليقة أيا كي وريت سون قبالة غافايا كي نكار ثغرين يتيدو كليوين نكار ثغرين إيالا مع سيال ثمغناس يوكن أنفدت غافي مالنا ونتسجارا يزهمو لنا ونتسجارا غامزروينا ونتسجارا يثلسنا أثياركض وذافو غاتزايرين هذا فو غاتزايري غامسباطلي أين كرا ديكن أرغورس دا غبار سلن وري لا قرا غنغلي في تفختيني دا غيتساندي الساكا شنو ذا فو غاتزايري غامسباطلي ألا مرد غاتي تستحمل ظلو الناس ثيلي تزوار دا تستعرفض سلو الناس ذاكن إلا تغثس إثديانين نثوفا هذا يستعرفش كوم فيكتيم دي زيفالمون دوكتوبر تاكي تامزوارو ألا مرة ذا فو جزائرية يحمل له الناس نابوت فلقايا يحمل له الناس يا أخي يرجم إلا ياكن كيني غاد تسكفلاطي تسخت من غيوثينس أشي من غير السبوسان أثاني يتصدق ظرف يوث شوينك إلا نكري فاسني سوا كان ولدي تسيلي راه ووال غفت من غيوثن له الناس ألا مرة يحمل في إفقند الوكلاند فرت من غير تونس غاسو لما نكون نزرب بلي لا ذابو غاد زايرين أغرف قفايلي غاس من غاد الوناس يفضلوا بي تعكير بوفوار أساسا ألمر بوتفليقة نحمل الوناس ورين قرا 128 قبايليين دي قبايليين ألمر بوتفليقة نحمل الوناس يلودي يتسوارا غاصاظوف نمساسا القانون ني لا ريكونسيلياسيون ناسيونال ان ذا غير فراهن وغالن ديال الليين سيخامن ذي خديمن يرنا ولا شويك الزمرن هذا سنينيها ألمر بوتفليقة نحمل الناس يلي يبضض التيل اللي غير يسفدد ماشي ذا فوغا مصفاطلين أراد يسالي ألمر بوتفليقة نحمل الناس يلي الناس سهاث وريموت راه مسالة يدار ألمر بوتفليقة نحمل الناس ورشوك غارا أذ يريد بوتفليقة ستيماثيس سي هذا يريد ركاز إيمي بوتفليقة إلا راه ركاز ويجمر هذا يحمل الناس
بغيت كنا ذك فغوالي وسكراني مسلاين غف تفرانينا كين الجزائر دي الدون نكون نثيد يا كان بوتفليقه ماكشي ذا السلواي نوارفا قبايلي بوتفليقه راد يغالن ناض هوايض راد يلين كيف وين يبغون يليد ثمورث قبايليث وستعرف رايس غفاياكين نكوني نسوالد يوكن في قبايلين دي قبايليين اذيك الزمن تفرانيناكي وتسكين راه ورثغانا نترى نكونو تدرا ذي قفافن غير الموثنا ولاش البطولاش وفرصة ذا ثوكنيتس يوكن هذا ذكرى ثغرين يتمغناسن دي مغناسن يقبايلين تقبايلين كالملان أكن أنشتو حسيفين شحاني ذكثيس أنوالي ثمكرا نفنو ثقمات ثاثوكلي أن دوكلث استقبايليث غف تقبايليث دولة عنايا نتقبايليث ثلمير ثمقران ثلميرتك أبو عزيز نيت شبيب إيقل لنا كان ذي تموت القبايل أنذا ثذويلت أولني مزيغا فكايس كلا نستقسيا فين دي دارون دي تموت القبايل يسقسيد غف ارديرا أسنيني ثلمير. Donc merci Bouaziz Netchbib d'avoir accepté de répondre à nos questions de l'émission Awel Nimaziran, une émission de Temazra sur fréquence Paris pluriel 106.3. عطاسي سينني فشل زنادي سيخنيتي ذا عطاسي سينني قبل ثنطشتي ازدفك الدولة هكارا هم ثغذ الفحل ذا مازيغ السمزكة ويذاك السبب بين الدل السيساد جنازكة هكارا هم ثغذ الفحل ذا مازيغ السمزكة تحيا سيدي الوالي يسكنني قبيليا